سلام البنات، صباح الخير عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحه جيدة. اليوم فيديو جديد ونهار جديد، راني حابة ن partager معاكم روتيني لنهار كامل. وقبل ما نبداو la vidéo نقول لكم صليوا على النبي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اول حاجة كي نضت الصباح، اول حاجة بديت بيها bien sûr لازم قهوة اللي تنحي لنا العيا وتفطنا باش نقدروا نوقفوا نهار كامل. وهذا كان فطوري لنهار اليوم. bien sûr كل نهار حاجة، كل نهار الفطور يتبدل، les fruits على حساب واش يكون موجود عندي. نفطر دائما بالبيض، فروماج، لازم حاجة دهون صحية كيما نقولوا، quelque soit avocat ولا حبه نتاع زيتون ولا شوية نتاع زيت زيتون، الشيء اللي يكون متوفر عندكم. البنات évitez au maximum قهوة حليب وتزيدوا معاها حاجة حلوة مع الصباح، هذا ميلفوي، هذا كرواسون، هذا évitez الحوايج غير صحية. حاولوا تبداو نهاركم بحاجة صحية، حاجة راح تفيد صحتكم، واكيد رايحين مع الوقت تشوفوا فرق كبير لما توقفوا السكريات وتاكلوا اكل صحي، quelque soit في la peau نتاعكم، في جسمكم. الناس اللي راهي régime، bon انا ما رانيش ريجيم، ما رانيش ندير في ريجيم باش ننقص ولا هذا، فقط كان فطور صحي. انا دائما نحب نفطر هكا بالبيض، نزيد حبات تاع زيتون، un fruit اللي يكون موجود، هكذا يعدي نهاري bien، وحتى معدتي راح تكون bien ونحس روحي خفيفة والنشاط راح يكون. bien sûr تكوني ناشطة، لازم source de protéines، لازم دهون صحية، ولازم bien sûr les carbohydrates. un morceau، بالك نسيت ما صورتوش، un morceau نتاع خبز ولا نتاع كسره ولا، لازم source de carbohydrates باش تعطيكم l'énergie. وهنايا من بعد ما فطرت رحت directement للغدا. حين تقولوا لي كيفاش فطور صحي ومن بعد تروحي للمحاجب والزيوتات، انا قلت لكم ما رانيش ريجيم. وهنايا المحاجب ما رانيش نستعمل في الزيت العادية، استعملت زيت زيتون وما كثرتش. هادو المحاجب ما كثرتش فيهم الزيت. كان سخف عليهم الزوج نتاعي، قال لي ديري لنا محاجب، وقلت له علاش لا لا ما نخليها لكش في قلبك. ايا نط ندير في المحاجب. هنايا شوفوا كيفاش هذه الطريقة اللي راني نوريكم فيها. bon pour la recette على بالي كامل تعرفوا la recette وراهي موجودة في القناة. هذه الطريقة باش نعت لكم au cas درتو عجينه وكانت كيما نقولوا حنايا السميد ما يتعلكش. انا طحت في واحد السميد بان لي في الاول مليح رقيق fin، وفي الاخير ظهرت la pâte تتقطع، كي نجي نحلها تتقطع. ملا درت هذه الطريقة، هزيت papier نتاع cuisson قطعتوها الشكل اللي راني حباتو ونحل فيه la pâte ونطبقها به بعد ونحطها طيب بال papier cuisson. من بعد نحي papier cuisson والحبات يجيو كامل قد بعضاهم ونقدر نهزهم facilement وما نسوفريش معاهم. هذه في حاله ما la pâte تتقطع bien sûr. شوفوا هنايا راح نحل لكم وحده وتشوفوها. هكا حليتها، درت la farce. la farce كيما تعرفوا سهلة، فيها بصل، ثوم، الطماطم، فلفل، كامل قصيتهم انا. bon رحيتهم ما قصيتهمش، رحيتهم كامل صغار، وزدت à la fin la viande hachée، وتقدروا تزيدوا حبه زرديه râpée باش ما تجيكمش قارصه من هذيك الطماطم. شوفوا هنايا كيفاش papier cuisson دهنتو بشوية زيت زيتون، هزيت الحبة تاع ال pâte باش نحلها العجينة. هنايا راني نحلها، ما كثرتش فيها الزيت، نحلها على قد ال papier cuisson، شوية كبير قصيته، رايحة نحلها قدو كامل. من بعد ندير في وسطها la farce ونغلق بال papier cuisson، بعد نحطهم بال papier cuisson. شوفوا الطريقة هذه راهي سهلة، خاصة المبتدئات اللي ما يعرفوش يهزوها. انا درت هذه الطريقة لانها la pâte جاتني بزاف تتقطع بزاف، ما صلحتليش هذه المرة لاني غيرت السميد. المفروض نبقى نستعمل نفس السميد اللي موالفه به، هذه الخطرة ما لقيتوش وليت بدلت بلا ما نذكر يعني la marque، بدلت سميد ولكن النوعية ماشي النوعية، هي مليحة تصلح للخبز بصح ما صلحتليش للمحاجب. انا يعني حليت حبه قدامكم، انا هذيك la farce درتها، ومن بعد نحطها طيب بال papier cuisson ونقلبها الجهة الاخرى. من بعد ال papier cuisson يتنحى facilement كيما راكم تشوفوا في la vidéo، papier cuisson نحيتو facilement. درت فيها تاني le fromage، تقدروا ديروا فيها واش تحبوا، الحاجة اللي تحبوها. هذا كان الغدا نتاعي. شهيتكم في الجنة ان شاء الله يا البنات، شهيتكم في الجنة. هنايا رايحة نزرب لكم la vidéo شوية باه ما تجيكمش طويلة بزاف، ورايحه نكمل معاكم روتيني اللي نهار اليوم. هامليك كيفاه جاو البنات، la pâte بنينه وطريه، جاو هايلين، جاو ما شاء الله، البنه ما نحكي لكمش. ودركا رايحة نفتح معكم الشقاقه تاعي، الشحيحه تاعي. هنايا ولادي من بعد لا فتحوا شقاقاتهم شراو هادو الساعات الذكية. انا درتها باه ن encourager هم ونشجعهم انهم ما يفزدوش وما يبذروش دراهمهم ويحطوهم في حاجة فيها الفايدة. دركا رايحة نحل انا نتاعي ون partager معكم شحال لقيت فيها. طبعا انا رايحة نشري بها حوايج تاع الكوزينة، حنا النساء نحبوا بزاف الماعن. ولادي واش يحطوا لي. رايحة نحسبهم ونقول لكم شحال لقيت. Bon الشقاقه كنت نحط فيها غير les pièces تاع 20 mille ولا تاع 10 mille. هادو نتوما اللي حطيتوهم لي. منين حطيتو؟ هذا ولادي يحطوا لي 500 فرنك. رايحة نحسبهم نعاود نولي لكم. مليون، 1,100,000، 1,200,000، 1,300,000، 1,400,000، 1,500,000، 1,500,200، 1,720,000. هادو كامل راح نروح نشري بهم حوايج اواني للكوزينه. ودوكا حن partager معكم بعض المشتريات اللي كنت شريتهم للكوزينه. عندكم هنايا هاد الكؤوس، فيهم 6 كؤوس. جايين بال doré في ال bordure، عجبوني simple. وشريت معاهم هاد la carafe. الكؤوس شريتهم وحدهم. Bon pour le prix راهم يديروا 120,000، pour le prix راهم يديروا 120,000. وشريت هاد la carafe assortie ليهم. هاد la carafe شريتها وحدها، راهي دير ب 55,000. هكذا يجيو assortis، نقدروا نقدموا فيهم مع بعض كما نقدروا نستعملوا كل حاجة وحدها. شريت ايضا هادو les porte-manger، هادو كي تبقى حاجة تحبوا تخبيوها في الفريجيدير، هادو نتاع الزجاج باه واحد ي éviter le plastique. كيما تعرفوا le plastique il est cancérigène، واحد ي éviter البلاستيك. ما شريتش حوايج بزاف، بعض المشتريات برك ن partager ها معاكم. عندي هنايا هاد la salière، هذه راهي دير 45,000، ملاحة. تكسرت لي اللي كانت sur la table وليت عوضتها بهذه. ايضا وشريت تاني كاين هذه نتاع الماء، هذه نحب نحط فيها الماء، نحطها عند راسي. الواحد كيحب يشرب قطرة تاع ماء في الليل نتاع الزجاج. الواحد ي éviter au maximum حوايج نتاع البلاستيك، de préférence نشري حاجة صحية نتاع الزجاج، ما تسقم لنا شوية غالية، ما تسقم لنا شوية غالية خير ما الواحد يروح يشري le plastique ماشي مليح، ماهوش صحي. هاد الكؤوس ايضا شريت 6، يتباعوا ب3. Bon pour le prix نسيت le prix نتاعهم، le prix je crois شريتهم 45,000، 45,000، ثلاثة مع بعض 45,000. شريت 6. هادو c'est des pailles كيف كيف، même les pailles شريتهم نتاع الزجاج معاهم la brosse نتاعهم باش يتغسلوا. كم تعرفوا les pailles صعيب شوية باش تغسلوهم، يعادوا يديروا معاهم هاد la brosse. شوفوا معاهم la petite brosse، هذه la brosse تدخل في وسطهم باش تغسلوهم. هنايا راهم 6، شريتهم 25000 نتاع الزجاج، شريتهم assortis مع هادو. واحد كي يحب يقدم حاجة هكا ولا même للدار تحبوا تشربوا حاجة يجيو assortis. شريت ايضا هذا pour les épices، هذا porte-épices نظن الاغلبية راهم شافوهم، فيه 16 porte-épices وراه يدور. دوك نوريه لكم. هذا يسهل الوقت، وحده تكون طيب، وحده كي تكون طيب راح تجيها سهلة باش دير les épices، تكونوا كامل حذاك. بسم الله. هذا شريته وين راه le prix؟ هذا 340000، ها le prix هذا يدير 340000، مليح pour son prix، يهز 16 épices. راهم تاع الزجاج. كانوا هذو فقط بعض المشتريات la cuisine، حبيت نبارطاجيها معكم. ودركا رحت نوجد في العشاء اللي كان عبارة على une soupe خفيفة للعشاء، نبارطاجيها معكم ان شاء الله في الفيديو القادم. دمتم في امان الله وحفظه، مع السلامة.